سلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ديال الدجاج مقلي بالبصله معسله. هادو كوكليات كنوضعو في اناء الماء، كاس ديال الماء، كنديرو التوابل، سكينجبير والخرقوم، الابزار، شوية ديال راس الحانوت وبسيبيسه وقعقله. كنزيدو مليحة على حساب الخليط، على حساب اللي عندنا، القدر اللي عندنا، باش ما تجيش المرقه مالحة. كنزيدو قريفه، كننظفوها وكنقرصوها، كنهرسوها هكذا بغيت نقول، مع معلقه ديال السمن. كنخلطو الخليط في داك الماء وكنفندو داك الدجيوجات كاملين، كنخليوهم يترقدوا واحد ساعة تقريبا ساعة. كنزيدو عليهم شوية ديال الربيع، دوك القنينصات والعناق والربيع، مع كاس ديال زيت الزيتون، ونخليوه يتقلى. كنوجدوا البصيله بزايد باش منين نعسلوها يلاه تجي هي هاتيك. واخا كنقطعوها شنان كبار حيت غادي ندوزوها في ال mixeur. كنقليو الدجاج واحد شوية باش تشرب فيه ديك المريقه، عاد كنزيدو ديك البصيله باش حتى هي كتشرب ديك المريقه. كنزيدو واحد نص كاس د الماء حيت ما خصناش نديرو الماء بزاف، البصله كتطلق الماء ديالها. كنغطيو عليها نخليوها طيب على خاطرها. ما تنساوش تزيدوا الزعفران الحر، ديروه في الاول مع التوابل او من بعد ما كيطيب. كنحيدو داك الدجاج، كنديروه في الطاوه وندهنوه بزبيده ونديروه في الفران يتحمر شوية، ونصفيو داك البصله وندوزوها في ال mixeur، نديروها في اناء بوحدها ونعسلوها بحال اللي كنعسلو القرعة معسله، بحال اللي كنعسلو زعما القرعة الحمراء. كنديرو فيها القرفه والعسل على حسب الذوق، وما تنساوش شوية ديال المسكه الحرة. وكنبقاو نخلطوه، كيطلب وقت، شوية ديال الوقت، خصو نعطيوه وقت، نعطيوه الخاطر باش يتعسل مزيان حتى كيولي ناشف من الماء. دابا تعسل مزيان، المريقه ديالو حتى هي مصفيه، كنقليوها مزيان. من بعد صافي كنحطوه في اناء بحال هكا بلدي، او كنحطوه الا كانت في شي فرح كنديروه في اناء ovale ديال inox. كنديروا المريقه في الجناب والدجاج في الوسط مستف، وكنديروا فوق منه داك البصله المعسله. صدقوني راها كتجي معسله غزاله، حتى اللي ما كياكلش البصله ما كيعرفهاش باللي راها بصله. يعني ملي كتعسل كتولي بمذاق اخر، وكياكلوها بواحد اللذة غزاله. ويمكن لكم تزوقوا من الفوق بالزنجلان، كبيدات، بالتمر معمر، والشريحه معمره حتى هي بالكركاع ولا اللوز اولا حتى البرقوق. يعني يمكن لكم تزوقوا بهم بثلاثة باش كيجي الحطه كتجي هماويه. اكيد غادي تعجبكم الوصفة وديروا بحالها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو باش ديروا j'aime، partage، commentaire، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. الى الحلقة المقبلة.